السبانخ من الحاجات المظلومه ليه؟ احنا مش بنعرف نستخدمها كويس على فكره. نزلت بشويه زيت ويا سلام كده برضو هعمل ايه؟ هحط مكعب زبده كده الله، وهنزل ببصله مفرومه. صدقيني البصله المفرومه والزعتر اللي انا ضيفاه للسبانخ بيودي السبانخ في حته بقى تانيه خالص بقى. المقادير اهي يا جماعه بتاع مكرونه السبانخ. عندي كيس سبانخ مجمد من السوبر ماركت، مستخدمه بصله مفرومه وكمان معلقه كبيره من الثوم وكوبايه لبن وكوبايه مرقه ومكعب زبده. خلاص على كده شويه بقى طبعا ملح، شويه فلفل اسود، شويه زعتر، الكلام ده هينكه معايا الدنيا قوي، ومعلقه كبيره من النشا. طيب عايزه كده البصله كده تاخد لي لون حلو الله بقى، تدبل كده معايا شويه سن الدبلان كده. هاخد السبانخ بتاعتي، مش عايزه الميه دي، نزلتي بالميه مش مشكله هتتبخر بس انا مش هنزل بيها، وهديها كده تقليبه بس، هسيبها اكتفوا بالحشوه دي كده خلاص، وتخلطوا كده معاها المكرونه وخلاص. نعمل الكريمه اللي هي هتتقل كده معانا شويه اللي هنحطها كده على صوص المكرونه. بصوا انا هنزل باللبن، لازم شويه دقيق كله كده ايه، وهقلب كده كده كده، هسيب بقى الكلام ده لغايه كده ما يتقل كده مع بعضه شويه. هاخد مكعب من المرقه كده هيطعم كده وينكه معايا الصوص الابيض اهو، سنة ملح. مكرونة بالسبانخ، عملت السبانخ، جبت كيس سبانخ من السوبر ماركت وقلبت بصلة كده مع مكعب من الزبدة ومعلقة من التوم وشوية زعتر والسبانخ، وقلبي قلبي قلبي وندلع بقى الدنيا كده عشان الأطفال ياكلوها بشوية صوص أبيض أهي. شوية صوص أبيض كده عملناه، مش عايزين برضو نتقله قوي. هعمل إيه بقى؟ بعد ما هو بقى كده بدأ ان هو يتقل معايا شوية، هاخد المكرونة بتاعتي المسلوقة تمام اهو، بسم الله الرحمن الرحيم، تعالي هنا يا حاجة. وبعد كده هعمل ايه بقى؟ بصولي بقى على الحركة الحلوة دي، هاخد السبانخ بتاعتي، الطبق ده هيبقى حلو قوي، خلي بس كده شوية على الوش اهو، وهحتاج كمان ان انا ادوقه. شايفين يا جماعه الشياكه والحلاوه؟ طبق مكرونه بالسبانخ والوايت صوص، حلوه قوي قوي قوي، الله الله. احتاج ان انا ادوق الصوص، بسم الله، حاسه انه هيبقى محتاج ملح. اه ايه ده، الله صح يا استاذ ايمن، والله انت عندك حق، جميل قوي، مش محتاج اي حاجه والله، جامد قوي. حط بقى شويه دول، جربوا الطبق ده هتدعولي، جميل قوي والله العظيم. بص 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 بص، سلام على الجمال. لا جربها يا استاذ حمدي بعد اذنك، جميل جدا جدا.